عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير، صحة وسلامة. اليوم طبعا راح اسوي فراسل، وهاي خليت وياها عظام هنا على مود شوية يصير طيب. بصل، اضيف البصل. طبعا انا اخليها على نار هادئة على مود شنو؟ تصير طيبة، تصير بيها نكهة. هاي شوية رشة من الكركم، لان ما نضيف لها هواية ما يصير. وهنا انا خليت الملح وشوية رشة من الكركم، وارجع لكم حبايب قلبي. هسه حبايب قلبي هنا انا حمست شوية، راح اضيف المي. هسه حبايب قلبي هذا اليوم فطورنا هسه صار. شوفوا ايش قد حلوة. مع السلامة، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، فديتكم. عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. هاي اليوم طبعا فطورنا فراسم سويت، هاي شوية بصل شوية ليمون حامو. ومع السلامة، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس.